أنا الزعيم. مش أنا عيد ميلادي النهاردة. حابين نقول له سنة حلوة يا جميل. اسمه عادل إمام. دانك طويل قوي ما يكفيهوش كلام. أنت معيش فلوس. معكش فلوس إزاي ده؟ أنت بتشتغل ممثل. أنا ممثل مبتدئ لسه على قد يا باشا. مصر دي بلدي وطني. أنا لو سبت يا بلدي أموت. مقررات سهلة. سهلة. مش معقدة زي اللي عندنا. انت هتتجوز ولا لا؟ طبعا هتجوز. يبقى الاسبوع ده. كده مش هتجوز. واحنا اتخضينا بقى. لقيناه راح قالع البنطلون. وقعد قدامي وحاطط رجل على رجل. بس فاهم ولا لا؟ الله. ده حاجة عجيبة قوي كده ده. المسار السؤال يقعدوا لك كلام على ده صغير قوي. ما احنا قلنا لك ما تخافش. اسمي محروس. عاشت لساني يا محروس. قولي لي يا محامية كده اهو تاخد ذنوب وترتكب المعاصي على الصبح كده اهو. دني وانت مبلول من فرحتي ده انا مش مصدق عيني. يلا غير هدومك وتعالى لي. ما بقاش الا الصرصار زيك يمنعني من الخروج. شكرا يا معلم. الف شكر.